الا قلت لك شي حاجة ما عجبكش، شنو هي؟ واش غنقول لك شنو ما عجبنيش في المغرب؟ الحكومه. علاش؟ واخويا اش غنقول لك، هادشي اللي دايرين للشعب بزاف، زايدين في الاسعار بزاف، ولكن شوف عاش سيدنا. الله يخلينا سيدنا. الله يخلي لنا سيدنا وعاش الملك. حكومة فاسده، باش نجيك من الاخر. ياك؟ حكومة فاسده. شنو اللي بغيتي انت في نظرك، زعما شي حاجة اللي تمنيتيها من الحكومه؟ انا بغيتهم غير يرخفوا شوية من الاسعار. من الاسعار. لان تقهرنا، vraiment تقهرنا، يعني واش 300 درهم، 200 درهم ما بقاتش كتقدك في النهار، يعني فما بالك مسكين اللي ما خدام، ما عنده حتى شي حاجه، ما عندوش من غادي يجيب، ما عندوش مدخول، كيفاش غيدير تيعيش في نظرك انت؟ قول لي انت في نظرك. اللي عنده كيفاش غادي الوليدات. انت عندك الوليدات؟ عندي بنيه، عندي بنيه عندها 17 عام. تبارك الله. كتقام عليا ب 2500 درهم للشهر. القرايه. اه القرايه، وانا ما خداماش، يعني انا كنخدم غير de temps en temps. ايوا كي غندير؟ مطلقه، ما عندي لا راجل، ما عندي حتى شي حاجه. شنو في نظرك شنو ندير؟ باش نخرج للفساد؟ ها هادشي اللي كاين. يعني بالنسبة لك انت ما تتفكريش تعاودي تتزوجي ثاني؟ لا لا لا. علاش؟ لا لا، واش غنقول لك، مشروع فاشل ديال الزواج في المغرب. ياك؟ اه مشروع فاشل. بحالاش فاشل؟ واش دمرك؟ لا ماشي دمرني، دابا الرجل المغربي ولا باغي المراة اللي تساعدو، اللي تعاونو، اللي تكون خدامه، فهمتيني؟ انا ما نقبلش على راسي بانني ناخذ ونخرج نخدم، لا، خصو يقوم بيا، وهذا الشيء حنا اللي تنعقلوا عليه، وهذا الشيء اللي عرفنا مع والدينا، على والدينا كانوا كيخليو مواتنا يخرجوا يخدموا؟ لا، صافي، اذا بقى ديال راس. يعني بغيتي الراجل هو يخدم عليك وانت تبقي في bien sûr، يخدم عليا، هو يخدم على برا وانا نخدم لداخل. هذا هو. في الداخل. في الدار ديالي. كوزينه. كوزينه، ونقابل وليداتي ونقابل مسائلي ونقابلو ويجي ويلقى ماكله نقية ويلقى طياب زوين ويلقاني حتى انا زوينه. بحال الزوين، بحال الزوينه. ايوا شوف، يعني اي يضل راجل يفرس. اي راجل مغربي او اي راجل عربي بالاحرى كيبغي المراة تكون رائعة في البيت. في البيت. مني يدخل يلقى مراتو زوينة ونقيقيه ورويحه زويونه ولابسه لبسه زويونه، يعني ماشي من الكوزينه. الا كان هذا الشيء هذا، واخا يمشي يهز الحطب على المراة. اه oui. ياك؟ الراجل تيكون ديك ولكن شوف، خصها تكون معاه مراة. مراة. حيت المراة المغربية الا لقات الراجل كتكون معاه مراة. مراة. وشكرا. شكرا بزاف. الله يحفظك الله ليا. يحفظك.